تموج بحار النغم بالعديد من لآلئ الألحان، توارت في غفلة من الزمان عن ملاحظة الآذان، والغواص يجمع لكم بعضها الآن في عقد بديع الألوان. غواص في بحر النغم. غواص في بحر النغم، سهرة أسبوعية يعدها ويقدمها لكم عمار الشريعي. أصدقائي المستمعين، أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من برنامج غواص في بحر النغم. حلقة نستمع فيها، نبحث، نتأمل وندقق. أصدقائي المستمعين، الموسيقار فريد الأطرش من نقول أكثر الموسيقيين اللي أثروا حياتنا الفنية والموسيقية. الحقيقة لما أتكلم عن فريد الأطرش في عجالة لازم أجيب وبسرعة شديدة مثال من أحلى ما عمله فريد الأطرش واتكلم عنه، علشان صعب قوي نوفي فريد حقه بسرعة، لكن بالتأكيد هنلتقي معاه في أكثر من مرة وفي أكثر من مثال. غنوتنا النهاردة مع فريد غنوة من أحلى ما عمل في بواكير حياته الفنية، في أول ما ابتدى حياته الفنية. الغنوة دي اسمها أنساك وافتكرك تاني. غنوة أنساك وافتكرك تاني كتبها الشاعر يوسف بدروس، وأعتقد من ناحية الكلام ماليش كتير أناقشه في هذا الخصوص، لكن أنا اللي كان يهمني أقدمه معالجة فريد واستعراض فريد لإمكانياته المختلفة من خلال هذه الأغنية. الحقيقة بيبان من أول وهلة سيطرة آلة العود اللي كان فريد الأطرش من أحسن من عزفها. الحقيقة يعني أنا بقول لكم الكلام ده وأنا شخصيا بعزف هذه الآلة، وأعلم جيدا قد إيه فريد كان جامد قوي قوي على الآلة دي، على آلة العود يعني. هناك سيطرة واضحة جدا لآلة العود على وجدانه وعلى مشاعره، بمعنى ان احنا لو سمعنا الغنوة كده، لو انا وانا عازف عود اقول الجملة دي ما تطلعش الا من واحد دقها على العود، عزفها على العود. الغنوة الحقيقة عبارة عن عنقود مقامات موسيقية، عبارة عن حيرة ما بين التجديد وما بين التراث ونقول مراعاته. بمعنى انه بنبتدي في الاول محتارين ما بين الماجير اللي هو السلم الابيض على البيانو مباشرة، ما بين الدو والدو اللي هو بنقول عليه احنا تلخيصا يعني بنقول العجم. فبنبتدي محتارين ما بين الماجير وما بين الرص، والرص هو السلم الرئيسي في المقام الشرقي او في المقامات العربية. بتخس الدرجتين بينزلوا بيبقوا 3/4 تون بدل ما هم تون كامل، المسافة ما بينهم يعني درجة المي ودرجة السي لو برضو مسكنا البيانو. بيدخل علينا بعد كده مقام النكريز ومقام النواأثر، ودي مقامات صحراوية مغتربة غريبة، تحس ان المواطن موحود كده في حاله غريب يعني. كل هذه المقامات في عنقود سريع جدا بيقدمها لنا فريد الأطرش مع بداية أنساك وافتكرك تاني. نقول الإيقاع كمان إيقاع الرمبة مسيطر عليه، لكن الأداء محتضن جدا الإحساس والأسلوب التركي. هنلاقي مطولات، هنلاقي تريلات يعني حركة إلى الأمام وإلى الخلف من حرفين بسرعة يعني كده. هنلاقي زخرفة كثيرة تشبه النمنمة التركية الغنائية، هنلاحظها ده في وش الاسطوانة الأولاني. مع وش الاسطوانة الثاني بينتقل إلى إيقاع التانجو بمقدمة بنقول عليها الكوبري، بيعمل كوبري لنفسه
بينتقل الى التانجو زي ما قلنا، بينتقل بآلة العود برضه، ودي من الحاجات الغريبة. بيخلص التانجو ويرجع للرومبا تاني زي ما قلنا، وبعدين يطلع على الريتم الاسبانيولي امتك تمتك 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 ده من مقام الكرد. والاغرب انه بيستعمل هنا العود زي الجيتار الاسبانيولي. الحته دي من اصعب من اصعب من اصعب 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 معزوفات العود القصيره اللي ممكن حد يتصور. تعالوا نسمع النقله الاسبانيولي اللي بيعملها فريد بالعود مقلدا الجيتار الاسباني. نسمع. يا ساتر يا رب، شيء فظيع فظيع بجد يعني. نكمل تاني كلامنا عن الأغنية. بيمشي بينا من مقام الكرد وعودة أخرى إلى بدايته إلى الرومبا مرة أخرى، حيث بيقفل بجملة عود يا جماعة شيء مهول، عامل احنا بنسميه أربيج الموسيقيين، وهو قفزات ثلاثية. يعني دو ادي أول حرف، مي تبقى ثالث حرف، سول اللي هو الحرف الثالث من المي، وتتكرر دو مي سول دو مي سول دو، وهكذا. ده أمر شديد الصعوبة تطبيقا على آلة العود. الحقيقة كلام تاني لازم نقوله عن هذه الأغنية، لازم نقول عن مساحة فريد الصوتية. وهنا مهم جدا أن نفرق بين الصوت القوي والصوت ذو المساحة الكبيرة. ده أمر مهم جدا. يعني ممكن يبقى في صوت مساحته كبيرة لكن مش قوي، وممكن يبقى في صوت قوي يعني بيعرف يزعق لكن مساحته محدودة. هنا فريد بيعرض لنا من مساحته الصوتية أكتاف ونص. يعني ايه أكتاف ونص؟ لو قعدنا زي ما بنقعد دايما كده مع بعض خيالا يعني وافتراضا على البيانو، الدو الوسطانية اللي هي دو في وسط البيانو، لو قلنا دو ري مي فا صول لا سي، ده السلم الموسيقي، فالدو اللي فوقها دول 8 حروف. دول هم كلمة أكتاف اللي جاية من اللاتينية أوكتو أو أوتو بالطلياني، ال8 يعني. كل 8 حروف من دول لما نقول أكتاف ونص يعني إذن من الدو للدو أدي أكتاف 8 حروف يعني. ثم ري مي فا صول. بيستعرض هنا بسلامة شديدة وسلاسة شديدة واقتدار شديد أكتاف ونص كاملين يا جماعة. وده أمر مش بالسهل وأمر مش هين. نحن نلتقي هنا بملحن حائر قوي متمكن، بعازف عود متمكن أيضا، بمطرب مقتدر له أسلوب خاص، له أدوات التعبيرية شديدة الخصوصية اللي هي ملكه وملكه بس مش ملك حد تاني. يعني غمض عينيك واسمع فريد الأطرش تعرف انه فريد الأطرش. من هنا كان الكلام عن فريد في عجالة أمر ما يكفيش، لكن هنقابله أكتر من مرة بالتأكيد مع يوسف بدروس وفريد الأطرش تلحينا وغناء وأنساك وافتكرك تاني. وافتكرك تاني، انساك وافتكرك تاني، وابعد واقعد لك يا حبيبي.
وانت اللي ليا في زماني. انت اللي ليا في زماني. وانت اللي من الدنيا نصيبي. ما شفت غيرك يشبه بهاك. ما شفت غيرك يشبه بهاك. أنا أسيرك أطلب رضاك. ما شفت غيرك يشبه بهاك. ما شفت غيرك يشبه بهاك. أنا أسيرك أطلب رضاك. يا ريت يا ريت فؤادك يصفالي. من يوم ما سبتك وانا حيران والذكرى تخطر على بالي. من يوم ما سبتك وانا حيران والذكرى تخطر على بالي. عشقت واك افضل والهام. انت اللي بيت واسيني حالي. هرجع اليك من بعد نوحي واشوف عينيك ترد روحي. ارجع اليك من بعد نوحي واشوف عينيك ترد روحي. والدنيا والدنيا قربك تحلالي. يا ما منايا كلية بكل قلبك وعواطفك. يا ما منايا كلية بكل قلبك وعواطفك. تديني قلبي الحنية تديني قلبي الحنية. وانا في حياتي ما اخلفك. نعيش سوا عشت الوداد. يحلى الهوى من غير عناد. وتبقى روحي وأمالي. وفات الوقت
وما بقاش دلوقتي ليا غير اني افكركم ان ميعادنا الاسبوع الجاي زي النهارده وقبل 45 دقيقة من دلوقتي. كل شكري لمهندس الصوت علي حسن، وليكم مني كل الحب. الأسبوع القادم في نفس الموعد يتجدد الغوص في بحور النغم. غواص في بحر النغم. سهرة أسبوعية أعدها وقدمها لكم عمار الشريعي.